من جديد في اللحظة نفسها التي رفع فيها والي سيو تشينغ شيكا بقيمة 10 ملايين يوان ليصفع به وجهي. في حياتي السابقة مزقت ذلك الشيك بيدي ولم أربح من تلك الكبرياء شيئا سوى ابتسامة احتقار من سيو تشينغ ونظرة جليدية من سيو جينغ. بعد ذلك عشت 10 سنوات كاملة كالغبار أطارد ذلها وأتوهم أن الحب سيعودني عن كل شيء، وفي النهاية في مأدبة أعمال حاولت حمايتها من خصم لها فتلقيت ضربة غادرة في زقاق مظلم، وقبل أن تنطفئ أنفاسي الأخيرة رأيت وجهها بلا أي تعبير وكأنني مجرد غريب مر من هنا. لكن هذه المرة لم أعد ذلك الأحمق الذي يخسر كل شيء من أجل فتاة واحدة. مددت يدي بهدوء وأخذت الشيك، رفعت رأسي نحو سيو جينغ وابتسمت ابتسامة عريضة صادقة ثم قلت: شكرا لك يا عم. جمد الهواء في الغرفة. الكلمات القاسية التي أعدها سيو جينغ علقت في حلقه وتغير وجه زهاو من الصدمة. أما سيو تشينغ تلك السيدة المتجمدة دائما فقد أظهرت على وجهها لأول مرة صدمة منذ سنوات. احتفظت بالشيك بعناية ثم وقفت وانحنيت قليلا قائلا: اطمئني يا عم، من اليوم لن أزعج الآنسة سيو تشينغ مرة أخرى. ثم التفت إليها وقلت: آسف لأنني أزعجتك خلال السنوات الثلاثة الماضية، أتمنى لك مستقبلا مشرقا وطريقا هادئا. حين خرجت من الغرفة بدا لي أنني أخلع عن ظهري جلدا قديما، وعندما استدارت زهاو وهاجمني بكلمات مهينة لم أفقد أعصابي كما حدث في حياتي السابقة. هذه المرة سلبتني الخبرة الحزن وأعطتني البرودة. هذه المرة لقد فهمت شيئا بسيطا: من يحب يخسر ومن يعرف المستقبل يربح. خرجت من الفندق والشيك في جيبي والشمس تضرب عيني بقسوة. كان المبلغ حقيقيا يلمع أمام عيني كأنه مفتاح لعالم جديد. لم أعد أفكر في الحب ولا في كرامة، كل ما أردته الآن هو أن أعيش لنفسي. لم أذهب إلى البنك فورا. كان سيو جينغ ثعلبا عجوزا وربما دس في الشيك شيئا ما، أو ربما كان ينتظر أن ينكشف وجهي حين أكتشف أن شيكا بلا رصيد. لذلك عدت أولا إلى الغرفة التي استأجرتها في أطراف المدينة. كانت غرفة رطبة صغيرة لا تتجاوز 10 أمتار، تختلط رائحة النودلز الفورية بالعفن. عشت هنا 3 أعوام كاملة لأكون غريبا من جامعة سيو جينغ. فتحت الحاسوب العتيق ببطء وأنا أستند إلى المقعد المتهالك. لم أكن في عجلة من أمري، فأنا الآن أملك أعظم سلاح وهو المعرفة. أعرف اتجاهات الاقتصاد خلال السنوات ال10 القادمة، أعرف أي الأسهم ستنطلق وأي الصناعات ستصنع الثروة. ذلك اشتريت أسهم شركة تانغ تيكي مباشرة. غدا ستعلن الشركة المجهولة الآن عن براعة اختراع جديدة في الرقائق، سيرتفع سعر السهم من 5 يوانات إلى 200 يوان. ثم اتصلت بسيو تشينغ وأخبرتها أن الأغراض التي تركتها عندي قد ودعتها عند الباب وأنها تستطيع إرسال من يأخذها. ثم غلقت الخط وكسرت شريحة الهاتف ورميتها في القمامة. أخيرا صار الصمت. في صباح اليوم التالي ذهبت إلى البنك وكما توقعت تم صرف الشيك بسلاسة غير متوقعة. وعندما ظهر إشعار الإيداع على هاتفي أدركت أن حياتي بدأت تعود حقا إلي. حولت 9.9 مليون يوان كاملة إلى حساب الوساطة ووضعت كل شيء على تانغ تيكي. ثم خرجت من السوق وأنا أشعر بأن جسدي صار أخف. بدل أن أعود إلى تلك الغرفة العفنة ذهبت إلى أفضل فندق في وسط المدينة واستأجرت جناحا تنفيذيا. جلست في حوض الاستحمام أحتسي الشامبانيا الباردة وأنظر من النافذة إلى المدينة المتلالية. تذكرت حياتي السابقة حين كنت أقف خارج هذه الفنادق فقط وأحدق في أضواء الطوابق العليا وأتخيل سيو تشينغ وهي تحضر مأتبة فاخرة هنالك. بينما كنت شاردا رن هاتفي من رقم مجهول. كان سيو تشينغ سألتني: أين كنت؟ أين أنت؟ لماذا رميت هذه الأشياء التي أعطيتك إياها؟ كانت تلك الأشياء مجرد أدوات صغيرة لا تريدها هي، قلم، دفتر، بعض الترهات التي كانت تمنحها لي كما يمنح الغني صدقته للفقير. في الماضي كنت أتعامل مع هذه الأشياء كأنها كنوز، أما الآن فلم تعد تساوي شيئا بالنسبة لي. لم أرد عليها وحضرت الرقم فورا. ثم طلبت من خدمة الغرف إرسال 2 من المدلكات المحترفات. هذه المرة سأدلل نفسي. قضيت أسبوعا كاملا كما كنت أحلم دائما، أستيقظ طبيعيا، أفطر في مطعم من الطابق العلوي، أضيع ساعات الظهيرة في الجيم أو المسبح، وفي الليل أعيش أفضل ليالي مدينة جيانغشي. رميت ملابسي البائسة والبنطال الجينز القديم وارتديت بدلة مفصلة بإتقان. عندما ارتديت الساعة بيتريك فيليب صرت أدخل أي مكان فاخر يستقبلني الناس بابتسامات مهذبة وخدمة حذرة. المال لم يعد مجرد ورق بل كان هالة تحيط بالشخص. في تلك الليلة دعوت سيدتين إلى أشهر ناد خاص في المدينة تيانغ دينغ، القصر السماوي. الموسيقى كانت تصم الآذان والجو مشحون برائحة المال والرغبة. جلست في أفضل مكان أستمتع بالاهتمام من كل جهة حين رأيت فجأة وجها مألوفا. سيو تشينغ، لماذا هي هنا؟ كانت مع زهاو وبعض الشباب الأثرياء الذين لا أعرفهم. كان زهاو يتكلم بصوت عال ويلقي النكات بينما بقي سيو تشينغ بملامحها الباردة المعتادة كأنها لم تنتمي إلى هذا المكان أصلا. رأتني هي أيضا. لما التقت عيننا مرت في عينيها صدمة ثم الشك واحتقار. نعم، احتقار من الرجل الذي أخذ 10 ملايين من والدها ثم جاء ليتسكع ويهدر المال ليس إلا قمامة. لاحظ زهاو تشينغ نظرتها فالتفت إلي واندفع نحوي بابتسامة ساخرة كبيرة ثم بدأ يهتف أمام الجميع: ها هو تشينغ آن، قديس الحب العظيم، جاء بأموال عم السول يصرفها هنا. وانفجر من حوله بالضحك. الجميع يسخر مني لأنني بعت نفسي ب10 ملايين وأهنت الرجال. كانت السيدتان بجانبي محرجتان فحاولتا النهوض لكنني أعدتهما إلى مقعدهما بلمسة هادئة. رفعت كاس الويسكي ببطء وقلت دون أن أنظر إلى زاو: يا شاب زاو، منذ زمن لم نلتقي.
المرتضي كيف حال أعمال العائلة؟ سمعت أن لدى مجموعة زاو بعض المشروعات الخارجية التي واجهت مشاكل. استشاط غيظا وسألني بغضب عما أتفوه به. عندها ذكرت له تفاصيل لم يعرفها إلا مجلس الإدارة، مشروع الميناء في جنوب شرق آسيا الذي تعطل بسبب التغيرات السياسية المحلية وحقوق الوكالة الخاصة بالرقائق في أوروبا التي خطفتها تشونغ شي كابيال. ثم أخبرته أن الخسائر تجاوزت 500 مليون تقريبا. شحب وجهه فورا، بدأ العرق البارد يتصبب من جبينه. كيف عرف هذا الفاشل أسرار الشركة؟ وقفت أمامه أعلى منه قليلا، نظرت إليه باحتقار. قلت له ببرودة: لا تتوهم يا الشاب زاو أنت لا تستحق أن أضيع وقتي عليك. ثم رددت على تهديده بلهجة حادة: توقف عن تصرف كلب هائج يعض كل من يراه. صار الصمت في القاعة شيئا فشيئا. توقف الناس عن الضحك حين أدركوا أنني لست خائفا. أنزلت الكأس وأخرجت حزمة من نقود من محفظتي وضربت بها الطاولة، ثم قلت للسيدتين: شكرا على صحبتكما، خذا سيارة أجرة وعدا إلى المنزل. مررت من أمام زاو ثم توقفت للحظة أمام سيوة تشينغ. كانت الصدمة في عينيها أكبر بكثير من تلك التي رأيتها في غرفة الفندق. لابد أنها كانت عاجزة عن فهم كيف تحول ذلك الشاب الفقير الذي كانت تنظر إليه بازدراء قبل أيام إلى شخص صارم وحديد الملامح. ابتسمت لها ابتسامة ذات معنى وقلت: زميل سيو، من الأفضل أن تحسن اختيار الناس. ثم صدرت وغادرت تاركا ورائي وجوها مسهولة وصمتا لا ينسى. لم أعد إلى الفندق، ذهبت مباشرة إلى المطار يانغ تشي. كانت تحمل من الآلام حياتي السابقة ما يكفي لدافعي إلى الفرار، والآن بعد أن جمعت أول رأس مال حان وقت الانتقال إلى مدينة أخرى وبداية جديدة. أقلعت فجرا نحو مدينة مودو، المدينة العملاقة التي تعج بالذهب والفرص. أغلقت هاتفي في الطائر واستندت إلى المقعد الفاخر ونمت بعمق. عندما استيقظت كانت الطائرة قد هبطت في مطار بودونغ الدولي. غادرت المطار واستنشقت هواء مودو وكأنني أستقبل ولادة جديدة. لم أسرع لشراء بيت، بل ذهبت مباشرة إلى أفخم شقة في نهر هونغ. استأجرتها طويلا، ومن أمام الزجاج الممدد على الأرض إلى السقف رأيت الأضواء تتلألأ تحت قدمي. عندها عرفت أن المسرح الحقيقي قد بدأ للتو. في صباح اليوم التالي ما إن فتح السوق حتى اتصل بها السمسار وهو يكاد يصرخ من الفرح. السيد تشين. ارتفع السهم تانغ تيكي ووصل إلى الحد الأعلى. أجبته ببرود: احتفظ به، لا تبيعه حتى يصل إلى 150 يوان. ثم بدأت أخطط للمرحلة التالية: الاعتماد على الأسهم وحده يشبه الامساك بالنار، مربح لكنه غير ثابت. أحتاج إلى شركة قوية، إلى إمبراطورية حقيقية. في ذهني كانت هنالك 3 خيارات واضحة: الطب الرقمي والسيارات الجديدة، العامل بالطاقة النظيفة والذكاء الاصطناعي. خلال الأسبوع واحد كتبت خطة عمل تفصيلية لإنشاء شركة استثمارية تلاحق الشركات الناشئة الأعلى قيمة. بعد الشهر ارتفع سهم شركة تانغ تيكي كما توقعت من 9.9 مليون يوان إلى 300 مليون تقريبا. بعت الكل دون تردد. المال لا يكون آمنا إلا إذا كان في الجيبة. بهذا رأس المال أسست وانغ تشاو كابيال في مودو، واتخذت من أعلى الطابق في مركز اللوجيستي المالي مقرا للشركة. وظفت أفضل المحللين والمتداولين ودفعت لهم رواتب أعلى من السوق كي أجذبهم من البنوك الاستثمارية الكبرى. في البداية نظروا إلي باعتباري شابا في العشرينيات لا أكثر، لكنهم صمتوا عندما تنبأت ب3 انهيارات متتالية في السوق الأمريكية وقدت الفريق إلى بيع مكشوف حقق 50 مليون دولار ربحا في يوم واحد. تبدلت نظراتهم من الشك إلى الإعجاب ثم إلى التبجيل. لم أعد مجرد رئيس، أصبحت في نظرهم شخصا مختلفا. وهكذا غرق كل يوم في الاجتماعات والتقارير واللقاءات. ومع كثرة الانشغال بدأت أنسى يانغ تشي وأنسى سيو تشينغ وأنسى ذلك الماضي المظلم، حتى وصلني ذات يوم دعوة إلى قمة أعمال دولية في مركز تشينغ شينغ للمعارضة. عندها نظرت إلى قائمة المنظمين، توقفت أصابعي للحظة. كانت هنالك مجموعة سيو. ابتسمت ابتسامة باردة وقلت لمساعدتي: أرفض الدعوة، لكنها أوضحت لي أن القمة مرموقة جدا وأن رجلا من لجنة التنظيم طلب حضوري شخصيا، إنه ابن الملياردير هونغ كونغ صاحب القمة. فهمت حينها أن اسم وانغ تشاو كابيال أصبح مشهورا بالفعل. أصبح الشركة هي من الشركات الرائجة في مدينة مودو. وقلت لها: حسنا، سنذهب. أريد أيضا أن أرى وجوه آل سيو حين نلتقي من جديد، ولدي هدية كبيرة لهم أيضا. في الموعد المحدد ركبت الطائرة إلى مكان القمة، وما إن دخلت القاعة حتى هجم علي زاو كالمجنون. كان وجهه شاحبا وعيناه محمرتان، وقد أمسك بياقة بدلتي بعنف وهو يصرخ: ماذا فعلت؟ كان قد تلقى للتو خبر إيقاف مشروع الميناء الخاص بمجموعة زاو بشكل كامل. نظرت إلى يديه المرتجفتين وقلت ببرودة: يا شاب زاو، هذه البدلة باهظة جدا، وأنت الآن على الأرجح لا تملك ثمنها. ثم أمسكت بمعصمه ولففته بقوة فصرخ ألما وافلتني مذعورا. سألني بصوت مكسور: من أين جاء هذا التمويل؟ وكيف عرفت أوراقه الرابحة؟ فأجبته: بفضل المال الذي أخذته من والدك قيمة 10 ملايين. حينها استطعت اقتناص فرصة تانغ تيكي والاستثمار فيها. وهنا دخلت سيو تشينغ وسط الزحام مرتدية فستانا أبيض، وكانت في عيناها صدمة عميقة. قالت: شين آن، هل يجب أن تكون قاسيا إلى هذا الحد؟ التفت إليها وقلت: آنسة شيو، الأعمال حرب. ثم تجاهلتهما ومضيت نحو مقاعد كبار الضيوف، حيث صافحت ابن الملياردير وناقشته في مشروع الطاقة جديد للتعاون مع مجموعة لي. بعدها خرجت من
القاعة وتركتهما خلفي مكسورو الوجوه. بعد انتهاء القمة عاد إلي صدى الكلمات القديمة في حياتي السابقة، لكنني لم أعد الشخص نفسه، لم أعد ذلك الفقير الذي يركض وراء الحب. في الطريق إلى الفندق فكرت في الخطوة التالية بناء قطاع الذكاء الاصطناعي، وأنا أعرف جيدا أن الذكاء الاصطناعي خلال السنوات المقبلة سيكون الذهب الحقيقي. اليوم التالي أحضرت سيو تشينغ إلى مكتبي، كانت تنتظر في الطابق العلوي كما كنت أنتظرها سابقا عند باب بيتها، لكن هذه المرة هي من تنتظر. وعندها دخلت كانت مرهقة وقد استحال وجهها إلى مزيج من الخجل والذل. قلت لها ببرودة: اجلسي، من اليوم أنت مساعدة شخصية في وانغ تشو كابيال. احتجت بتوتر، لكنني أخبرتها أن عليها فقط تنفيذ الأوامر لا أن تسأل أسئلة، ثم أعطيها مجموعة من الملفات وطلبت منها نسخها 10 مرات. مرافقتي إلى لقاء سيو روكسي رئيسة عائلة شين في العاصمة. في موقع مزاد كان التوتر لا يطاق. سيو روكسي جلست على اليسار وبدت واثقة من الفوز، وأنا جلست على اليمين وسيو تشينغ خلفي. قدمت سيو روكسي عرضا ضخما، لكنني طلبت منها أن تجيب على الهاتف مساعدتها أولا. بعد لحظات وصولها الخبر صفقة اندماجهما في أوروبا أوقفت بسبب مخالفات تنظيمية وأن سلسلة السيولة انهارت. عندها رفعت مزادي بسعر أقل قليلا من سعرها وانتزعت المشروع أمام أعين الجميع. بعد المزاج خرجت فوجدت سيو روكسي تستند على باب سيارتي وشعرها مرتبك وسيارتها غير المضاءة في يدها. سألتني: من أنت أصلا؟ شاب في أوائل العشرينيات لا يمكن أن يملك هذا النوع من البصيرة والتخطيط. أجبتها: هذا ليس مهما، المهم أنك الآن بحاجة إلى سيولة لتغطية الفجوة في أوروبا. تصلب وجهها لأنني كشفت أعمق أسرارها بسهولة، ثم قلت لها مباشرة: أريد السيطرة على كل مختبرات الذكاء الاصطناعي التابعة لعائلة شين في الجنوب، في المقابل سأضخ 5 مليارات يوان لمساعدتك على تجاوز الأزمة. اتهمتني بأنني أستغل مصيبتها، فقلت لها: صحيح، لكنك تعرفين جيدا أن أحدا غيري لن يجرؤ على ضخ هذا المال الآن. صمتت طويلا، كانت ذكية بما يكفي لتعرف الفرق بين الكبرياء والنجاة. وأخيرا وافقت، لكن اشترطت الحصول على أسهم في وانغ تشو كابيال. فقلت: موافق، لكنك ستحصلين على الأرباح فقط ولن تشاركي في القرار. رأت سيو تشينغ كل هذا وهي مذهولة. ظنت يوما أن سيو روكسي أسطورة لا تقهر، لكنها أمامي تحطمت تلك الأسطورة خلال ساعة واحدة. الليلة جلسنا على ضفة البوند. كانت سيو تشينغ تعمل في وقت متأخر لتنظيم ملفات مختبرات آل تشين، وقد بدأت وراها فعلا كمساعدة محترفة لا كابنة مدللة. شكرتني على علاج والدها وعلى ما رأته من تحول، لكنني قلت لها: لا داعي للشكر، هذا مقابل عملك. في هذا العالم الضعف خطيئة. حين أصبحت أملك مختبرات آل تشين صار الذكاء الاصطناعي بين يدي مثل مفاتيح المستقبل. استدعاني كبير العلماء الدكتور لين واحتج بغضب على خفض تمويل الأبحاث التقليدية. قال: إنني أراهن على الشبكات العصبية وحدها وهذا طريق مسدود. فأجبته بهدوء: لا توجد هنالك طرق مسدودة، هنالك فقط أسرع طريق. ثم كتبت على السبورة معادلات أساسية لخوارزمية تعليم عميقة لم تنشر في هذه الفترة. بعد 3 سنوات تجمد الرجل ونظر إلى اللوح وكأنه يرى خوارق. قلت له بصرامة: أنا رجل أعمال أريد نتائج فقط، وخلال 3 أشهر أريد نموذجا أوليا. خرج الرجل صامتا بينما كان سيو تشينغ تنظر إليه بإعجاب. ربما ظنتني أعرف كل شيء، لكن الحقيقة أنني كنت أستعير معرفتي من المستقبل. بعد أن استقرت أمور الذكاء الاصطناعي انتقلت إلى السيارات الجديدة. حضرت حفلا كبيرا للحصول على رخصة تعدين الليثيوم، وكان سيو روكسي هنالك أيضا تتحدث مع رجال أجانب. سألتني بسخرية: ألم تنتهي من الذكاء الاصطناعي حتى تريد الدخول في البطاريات أيضا؟ قلت لها: لم أجرب ذلك، سخرت منها عن الفجوة المالية في أوروبا. تحركت الأحداث كما توقعت وفزنا بحقوق التعدين الأولية في منجم الليثيوم شمال غرب البلاد. الصالة كلها اهتزت والنظرات اتجهت نحوي وكأنني نقطة ضوء مركزية. وقدم سيو تشينغ واجبها بجانبي، تمنع الصحفيين وتكتب الملاحظات حتى صارت تؤدي دور المساعدة بكفاءة مدهشة. عدت إلى يانغ تشي لأضع النقطة الأخيرة على ملف آل سيو. كان منزلهم القديم مغلقا وسيو جيانغ ممنوعا من السفر بسبب شبهات اقتصادية، ولم يبقى له سيو جناح ملحق بالفيلا. دخلت فاستقبلتني رائحة قديمة خانقة، ورأيت سيو جيانغ جالسا على كرسي متحرك يحدق من النافذة بعينين فارغتين. قال لي: لقد جئت بعد كل شيء، هل تريد أن تراني إن كنت قد مت أم لا؟ أجبته: جئت لأستعيد الأشياء القديمة التي أعطتني لها تشينغ شينغ. وأشرت إلى صندوق حديدي صدي في الزاوية، بداخله كانت الهدايا التي اشتريتها لها على مدار ال3 سنوات وأنا أقتطع من قوتي ووقتي في حياتي السابقة. كانت سيو تشينغ تقف عند الباب وعينها محمرتين. قالت أنها احتفظت بكل الأشياء، لكنني قلت لها أن الاحتفاظ بهم لم يعد له معنى. ثم أخبرت سيو جيانغ أنني دفعت ديونه للبنك وأنه من اليوم لا علاقة له بيني وبين مجموعة سيو، وأن تشينغ ستبقى في شنغهاي للعمل وسيرسل لها كل شهر راتب يكفي لإعالة والدها. أخذت الصندوق الحديدي وخرجت دون أن ألتفت. قمت برميه في حاوية القمامة في الشارع، فرأيته يختفي مع شاحنة النفايات، وفي تلك اللحظة شعرت أن قيدا داخليا انكسر أخيرا. في 3 صباحا جلست في مكتبي بعد أن أغلقت بعض حملات التشويه بسرعة. صحيح أن زاو كان في السجن، لكن بقايا عائلة زاو لم تمت بعد. تعاونوا مع بعض الحاسدين على وانغ تشاو كابيال وبدأ ينشرون شائعات عن مصادر تمويلي. أخبرتني القانونية أنهم أرسلوا إنذارات، لكن الرأي العام ما زال يغلي. هنالك من يروج أنني أجمع الأموال بشكل غير قانوني. شعلت سيجارة ونظرت إلى الشوارع الهادئة
خارج النافذة. في حياتي السابقة دمر سمعتي بسبب هذه الأساليب وفقدت عملي أيضا، أما الآن ما أملكه هو سلطة حقيقية. طلبت منهم إرسال كل إيصالاتنا وتقاريرنا الضريبية والتدقيقية إلى الجهات المختصة، واتصلت بلي ليصدر بيانا مشتركا في اليوم التالي، ثم أخبرت مساعدتي أن ترتاح بعد أن تنتهي، لأنني كنت أريد الصباح الغد أن أسقط مروجي الشائعات بالكامل. وبالفعل في اليوم التالي استقرت العاصفة وأغلقت المجلات الصفراء تباعا، بل أن قيمة وانغ تشاو كابيال لشركتي ارتفعت إلى 30% بفضل دعم شركة لي. وقفت على السطح أراقب أفق شانغهاي، ثم جاءت سيو روكسي حاملة عقد التعاون جديد، وقالت أنني لا أبدو في العشرينيات من عمري، بل كأن في جسدي وحشا عمره 1000 عام. أجبتها بأنني لست بحاجة إلى مخرج، كل خطوة إلى الأمام هو طريق للبقاء. تقدم سيو تشينغ ووضعت عباءة على كتفي، لقد اعتادت على هذا الدور، هادئة منضبطة خالية من الغرور القديم. أما أنا فكنت أرى المستقبل يتشكل أمامي. العاصمة في حياتي السابقة لم أكن أملك حتى حق دخولها، أما هذه المرة سأجعل الجميع يحتفظ باسمي. بعد أيام أقلعت إلى بكين ومعي سيو روكسي وسيو تشينغ، وكل واحدة منهما تجلس في صف من التحالف الحقيقي. أخبرتني مساعدتي أن عائلتي في بكين تريد حضوري في مأدبة خيرية الليلة، لأن الابن الأكبر للعائلة حددها بنفسه. كانت عائلتي تهيمن على جزء ضخم من صناعة الإلكترونيات، ولم أكن أجهل أن دعوتهم تحمل نية واضحة، وضع الوافد الجديد في مكانه. عندما وصلت إلى العاصمة استقبلني هواء جاف بارد يختلف تماما عن يانغ تشي ومودو، إنها قلب السلطة والمكان الذي تصنع فيه القواعد. وفي النادي الفاخر كانت السيارات الخارقة مصطفى أمام الباب، ثم رافقتني مضيفة إلى الداخل. مجرد أن دخلت خفتت الأصوات كلها. وقف يانغ فيه، الابن الأكبر في الوسط، يلوح بكأسه ويبتسم بغطرسة متأصلة. قال ساخرا أنني لا أبدو كما سمعوا عني، وأنني لا أملك 3 رؤوس ولا 6 أذرع. تجاهلت استفزازه وجلست بهدوء، ثم حذرته من شحنة مواد خام تم ضبطها في الجنوب شرق آسيا، قائلا أنها شريان حياة عائلته لهذا العام. عندها تبدل وجهه لأول مرة. خرجت من الحفل وكنت أعرف أن اللعبة بدأت فعلا. في الفندق وزرت أول أمر، أعرف نقطة ضعف آليي، وقد بدأت سقوطهم من تسريب داخلي قديم، والرجل الذي سرب البيانات لا يزال الآن يضرب بسبب ديون القمار في كازينو تحت الأرض. أرسلت من أجلبه ودفعت ضعفي ما يدين به حتى أخرجه من ورطته، ولم يحتاج الرجل أكثر من 3 ثوان حتى سلم الأرقام المحاسبية الحقيقية لشركته، لأنه حين تكون الحياة أو الموت على الطاولة لا تبغى للولاء قيمة. بعد حصولي على البيانات لم أعلن عنها فورا، بل اتصلت بسيو روكسي وأخبرتها أن الوقت قد حان لابتلاع الأصول الأساسية شركته فورا، فور افتتاح السوق. في الصباح اليوم التالي انهارت الشركات الثلاث المدرجة التابعة لآليي، وبلغت الحد الأدنى. امتلأت القاعة المالية بذعر حقيقي، إذ لم يفهم أحد كيف انهارت العائلة بهذه السرعة. أما أنا فجلست في غرفة كبار المستثمرين، بينما كانت سيو روكسي تنفذ العمليات بسرعة. وحين اندفع يي فانغ إلى الغرفة صارخا أوقفه الحراس، كان يهددني ويتهمني بأنني أحفر قبري بيدي. قلت له بهدوء: العالم المالي لا يعترف إلا بالأقوياء، وأنت لم تعد تملك أي قيمة. ثم أمرت بطرده. بعد أسبوع من السقوط افتتحت رسميا فرع بكين من وانغ تشاو كابيال، وفي حفل الافتتاح الذين كانوا ينظرون إليه بالزراع صاروا يصطفون لتسليمي بطاقاتهم. الربح هو جواز المرور الوحيد في هذه الدائرة. في بكين استمر التحول من مبتدئ بالمستقبل إلى قطب صناعي حقيقي. كان سيو تشينغ تعمل بجد غير مسبوق، تحضر الملفات وتحضر الاجتماعات وترد على الاستفسارات، حتى صارت محترفة فعلا، وأصبح سيو روكسي شريكة لا مجرد مستثمرة. تحالفنا قائم على منفعة متبادلة. وفي أحد الأيام اتصل سيو تشينغ تقول أن والدها خرج من المشفى ويريد أن يطبخ لها قبل أن يعود إلى الريف. رفضت ذلك بلطف، وطلبت منها فقط أن تشتري له بيتا في يانغ تشي للتقاعد على أن يخصم الثمن من حسابي الشخصي. رأت في ذلك بابا مغلقا، وأنا رأيته ترتيبا نهائيا للعلاقة، لا حب لا عودة، فقط حسابات نظيفة. ثم في مساء قرب النهر عادت سيو تشينغ لتسأل السؤال ذاته الذي يلاحقها: لو أنني لم آخذ الشيك قبل سنوات، لو أنني لم أبعث من جديد، هل كنت سأحبها ولو قليلا؟ توقفت ونظرت إلى النهر. قلت لها أن أتعس شيء في العالم هو الحب المتأخر، وأنه لا توجد لو في هذا العالم. أخبرتها أنها لن تندم إلا لأنني الآن في القمة، ولو كانت ترى الشاب الفقير الذي كان يحمل لها المظلة لما وجدته إلا مزعجا. ثم أسقطت معطف الرياح أرضا ومضيت نحو السيارة. هذه هي اللحظة التي قطعت فيها آخر خيط مع تشين آن القديم. قبل الإطلاق العالمي لمشروع الذكاء الاصطناعي جاءت سيو روكسي ومعها فريق من المحامين. كانت نظراتها مختلفة هذه المرة، أكثر جدية وأشد حدة. قالت أن عائلة تشين تريد دفع الاستثمار والحصول على 40% من أسهم شركة داينستي تكنولوجي. كان ذلك أشبه بمحاولة انقلاب ناعمة. أجبتها بأن لا أحد سيشتري حصتي دون أن أترك لنفسي مخرجا. ثم فتحت اللابتوب وعرضت مخططا مخفيا للبنية الداخلية. عندها فهمت أن مفاتيح الخوارزميات الأساسية موزعة في خوادم قبو المصنع القديم الذي اشتريته سابقا. قلت لها ببرودة: إن أرادت عائلة شين الانسحاب فلتفعل، لكن بدوني فتصبح مختبراتكم مجرد خردة. حدقت بي طويلا ثم ضحكت ضحكة ساخرة. اعترفت أنني مجنون وأنه لا بد لها من البقاء شريكة كما هي. وهكذا فزت بأكبر مقامرة في حياتي، ليس لأني
لأنني أعرف اتجاه المستقبل فقط، بل لأنني أفهم الجشع البشري بوضوح. في يوم المؤتمر تجمعت الأضواء على المنصة وجلس تحتها نخبة الاقتصاد والسياسة من حول العالم. كان السيو تشينغ واقفة خلف الكواليس ترتجف قليلا بينما كنت أرتب رابطة عنقي وأمشي نحو المنصة وسط التصفيق. ضغطت الزر وأعلنت شركة دايناسي تكنولوجي رسميا إطلاق أول نظام ذكاء اصطناعي عام. في تلك اللحظة خيم الصمت في القاعة ثم انفجرت الهتافات. أدركت أن اسم تشين آن لن يبقى مجهولا بعد اليوم. خرجت من القاعة الرئيسية والسماء خارجها مليئة بالنجوم وأضواء الكاميرات. هنالك شعرت أخيرا أنني أقف في الأعلى حقا. لم يكن الأمر حبا ولا كرامة، كان المشهد وحده كافيا. رفضت كل المقابلات وصعدت وحدي إلى السطح. هبت الرياح قوية وشوهت شعري لكنها منحتني صفاء غير مسبوق. أدركت أن معنى الولادة الثانية ليس الانتقام بل امتلاك القدرة على اختيار المصير. بعد عام عدت إلى يانغ تشين. كل شيء بقى كما هو إلا أن عائلتي سيو وزاو تحولتا إلى مجرد شائعات في أحاديث المساء. وقفت أمام قبر بلا اسم وأنا أحمل أقحوانا أبيضا. كان ذلك القبر هو قبري في حياتي السابقة. قلت له: في هذه الحياة عشت بما يكفي عنك وانتقمت لك، يمكنك أن ترتاح الآن. وضعت الزهورة ثم التفت فرأيت سيو تشين قد تقف على مسافة. لقد استقالت وأصبحت معلمة مدرسة ابتدائية في يانغ تشين وبدت أكثر هدوءا من قبل. تبادلنا التحية كصديقين عاديين، لا مشاعر عالقة ولا صراخ درامي، فقط رحلة هادئة وكأننا استيقظنا من حلم طويل. اتصلت سيو روكسي وأخبرتني أن قيمة داينستي تكنولوجي تجاوزت التريليون وسألتني إلى أين سأذهب بعد ذلك. فقلت إلى مكان لا يعرفني فيه أحد لأحصل على نومي الحقيقي. ثم أغلقت الهاتف ومزقت شيك 10 ملايين الأصفر القديم قطعة صغيرة وتركتها تتناثر مع الريح فوق البحر. لم أعد ذلك الشاب الذي ألقي بشيك على وجهه. لم أعد عاشقا يطارد الظل. في هذه الحياة صارت لي السلطة على مستقبلي، من الفقر إلى القمة ومن الإهانة إلى التأثير العالمي. كانت رحلتي طويلة لكنها واضحة. في النهاية لم يعد تشانغ مجرد اسم عابر، صار أسطورة تروى. سيو تشينغ لم تعد تلك الفتاة المتعجرفة التي احتاجت النظر إلي من أعلى. بعد كل ما حدث صارت أكثر هدوءا وانضباطا وأصبحت تعرف قيمة العمل أكثر من قيمة المظاهر. أما سيو روكسي فبقيت الخصم الأذكى والأكثر خطرا، لكنها تحولت في النهاية إلى شريكة مفيدة داخل لعبة أكبر من الجميع. وعائلة سيو بعد أن ظنت أن المال سيعيد تشكيل قدري انتهت إلى الوقوف على الجانب الآخر من الطاولة. لقد خسرت كل شيء تقريبا، بينما حصدت أنا ما أردته من البداية: الاحترام والسلطة والسيطرة على المسار. الدرس الوحيد الذي علمتني إياه الحياة الثانية هو أن الكرامة لا تستعار وأن الحب المتأخر لا ينقذ أحدا. منذ اللحظة التي أخذت فيها ذلك الشيك لم أعد أعيش لأثبت شيئا لأحد، عشت لأبني لنفسي. ولهذا حين أنظر اليوم إلى البحر وإلى أضواء المدن الكبرى لا أشعر بالمرارة بل بالتحرر. لقد انتصرت، لكن الأهم أنني صرت أخيرا الشخص الذي يختار لا الشخص الذي يختار له. وهذه تكون نهاية الحكاية، وأتمنى أن تكون هذه الحكاية أعجبت الجميع. ولا تنسوا التفاعل مع الفيديو، وشكرا لكم.